السلام عليكم خوتنا احبابنا les clients تاعنا، مرحبا بكم. 58 ولاية. خوتنا اليوم جبت لكم واحد l'affaire incroyable. خوتنا l'affaire تاع نهار اليوم بسم الله ما شاء الله. قدم لي تشوف la quantité كيما راكم تشوفوا، الكمية كيما راهي في الصورة. خوتنا هذه خوتنا super promotion ليكم نتوما وفقط. هذه promotion للرجال كيما قلت لكم المرات اللي فاتوا، راح ندير لكم كل ما ندير لكم live راح تكون فيه عرض خاص بالرجال. شوف خويا العزيز، جبت لك سبادري تاع رجال la marque Venom خويا، ماركة عالمية ماشي جزائريه، هذه ماركة عالمية. شوف الله يبارك خويا العزيز، هذيك la finition، les pointures تاعها من 39 حتى ل 43. شوف الله يبارك les couleurs، اكد لي على les couleurs وعلى les modèles. نقول لكم السومه هي الاولى مادام خويا العزيز، غادا ان شاء الله 200 mille، 200,000 بالصرف خويا العزيز. شوف الله يبارك، شوف شوف الله يبارك ال ASICS كي داير، حاجة top. شوف الله يبارك خويا العزيز، من اللور امورات وجه كل شنو مجهز خويا، تقنيات عالية خويا. شوف الله يبارك، كل موديل فيه trois couleurs. عندك ال NB هذا، شوف الله يبارك، New Balance هذا اللي راه يدير برا 380، 420. خاوتنا حبابنا خوتنا les clients تاعنا، غادي ان شاء الله شوف تاع رجال 200 mille، 200,000 خاوتنا. oui بزاف les motifs. شوف الله يبارك، اروح لي تشوف هذا ال modèle New Balance، حاجة top، الكريفه اخويا، les pointures 39 43. même ثاني عندك دخلتنا هذه promotion ثاني في تاع الاولاد، les modèles تاع 250 ثاني حندير لكم فيه promotion. شوف حبيبي الزين، شوف la haute gamme خويا العزيزه، la finition شابه خلاص. عندك l'ASICS كي داير حبيبي، شوف الله يبارك في الباج هذا في ال cadet، les pointures تاعو 37 41، راح نديرو له 180، 180 الف خاوتنا. شوف الله يبارك، مازال في واحد les motifs، ايه هذه هبال خويا، هذه هبال. شوف الله يبارك، حاجة top بسم الله ما شاء الله. شوف حبيبي الزين، les couleurs، سوما 180، les pointures 37 41، السعر 180. وعندنا في تاع الرجال السعر تاعو خاوتنا 200 mille، 200 الف، وراه مازال فيه تاع رجاله. شوف الله يبارك هذا ال motif ال ASICS، شوف مازال la quantité راهي كاينه، خيراتك يا ربي، وراه disponible جملة وتجزئه خاوتي. même ثاني دخلنا شوية les modèles تاع الاولاد bébé، راه فيها شوية ناقص، فيها ال manque شوية هاد الايامات، راه دخلنا les modèles. شوف عندك هذا في ال godasse العالي شوية، في ال pointure 24 29، وعندنا ال pointure فيه normalement من 36 31 36 24 29، وعندنا 31 36. شوف الله يبارك les modèles غير top غير الاواخر. شوف عندك حبيبي الزين، شوف الله يبارك ال Adidas، les couleurs غير الشابين كيما نتوما. هذه من بعد ان شاء الله كامل راح نحط لكم la vidéo تاعها. شوف اروح لي حبيبي، شوف LV، عشاق LV وين راكم؟ شوف حبيبي الزين، شوف pointure 30، هذا فيه من 30 حتى ل 36. هذه موديل اللي راح نعطيكم فيهم، عندك هذا 30 36 وفيه 36 40، فيه 36 40 les pointures الكبيرة نتاعو. شوف الله يبارك. شوف نزيد عندنا ثاني عرض خاص هاد الايامات تاع sport، الاولاد راكم تحوسوا على سبادي تاع sport. شوف الله يبارك خويا العزيز، حاجة top، اسعار incroyable خويا العزيز. هذا غادا ان شاء الله خاوتنا احبابنا، غادا ان شاء الله 145، 145، la finition شابه خاوتي. يا والله نقول لك حاجة، 140 خويا، 140 الف. شوف الله يبارك فيه les pointures خاوتنا، فيه الصغير وفيه الكبير، فيه من 30 حتى من 30 حتى ل 39، les pointures من 31 حتى ل 39. السعر تاعو خاوتنا 140، 140 الف. شوف الله يبارك حبيبي الزين، شوف les pointures نعاود لكم من 30 30 30 حتى ل 39 خاوتنا. شوف عندك الريال خويا العزيز الملكي، سعر 140 مادام، 140 الف، و la quantité راهي disponible. شوف الله يبارك، pointure في الصغيرة كاينين، اي موديل تلقاه في الصغير الكبير تاعو disponible. خاوتنا احبابنا بارطاجيونا الفيديو maximum ومرحبا بكم 58 ولاية.